ثلاثة حيوانات سوف تدخل الجنة. هناك من شيء ونعرف أننا سوف وإما أن ندخل النار أو الجنة. فأيضا ينطبق هذا الشيء حتى مع الحيوانات. مثلا سوف أبدأ. الحيوان الأول الذئب. عندما ألقوا إخوة يوسف عندما أرادوا إلقاءهم في البئر، أخذوا قميصه فذبحوا الخروف، فوضعوا دماء الخروف في قميصه، فأخذوا قميصه إلى سيدي يعقوب عليه السلام وأروا قميص يوسف عليه السلام الذي أهداه إبراهيم ليحتفظ به إسماعيل، وأعطاه إسماعيل لإسحاق، وإسحاق أعطاه إلى يعقوب ليعطيها يعقوب إلى يوسف. فأتوا إليه وقالوا له: لقد كنا نتسابق وتركنا يوسف ولم ننتبه له، فأتى الذئب وأكله. فعرف الله كذبه، فتساءل يعقوب بذكاء: كيف أكل الذئب يوسف؟ وكيف قميص يوسف؟ كيف الذئب أكل يوسف بدون أن تكون هناك خدوش في قميصه؟ فعندما ذهب سيدنا يعقوب بنفسه إلى الذئب، سأله سيدنا يعقوب عليه السلام: لماذا أكلت ابني؟ قال: أنا لا آكل أبناء الأنبياء، فذلك حرمه علي الله سبحانه وتعالى، فلذا سوف يدخل الذئب إلى الجنة. والحيوان الثاني الكلب. الكلب طبعا الكلب. لماذا؟ يقول بعض الناس أن سوف يدخل النار والقط سوف يدخل الجنة، وذلك بالعكس، يمكن أن تكون هناك الكلاب والقطط. فالكلب سوف يدخل هناك كلب أصحاب الكهف، لأنه حمى أعطاهم الله الكلب، وذلك كلب صاحب من أصحاب الكهف، فكان ذاهبا إلى فتحة الكهف، فكان يحرسها، فتح يديه، فتح رجليه، وهو أخذ وضعية الحراسة. فالله أعطاه، فشاركه الله المعجزة مع أصحاب الكهف، فنام معهم نومة عميقة إلى 3000 سنة. الحيوان الثاني، وهو هذا الحيوان أو الكائن أو الحشرة اللطيفة، النملة. ولماذا النملة بالضبط؟ سوف ترون. وجرى ذلك الحوار مع نبينا الكريم سليمان عليه السلام. فلماذا بالضبط سليمان؟ وما الذي فعله سليمان لتدخل النملة؟ ففي آية ما من القرآن الكريم: حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون، في سورة النمل آية 18. لذلك دخلت النمل الجنة. ثالث حيوان أو رابع حيوان على ما أظن ناقة صالح عليه السلام، لأنها أنجبت طفل فقتلوها، فكانت من حيوانات الأنبياء، لذا سوف تدخل الجنة، وإن شاء الله نركبها أو نعطيها الأكل أو تعطيها الملائكة بنفسها الأكل. أنا لا أعلم، الله أعلم، وأستغفر الله. خامس حيوان، سوف تقولون لي هذا لا أنا صدقك، هذا سوف يدخل النار. لا، أحب أن أصدقكم أنه سوف يدخل الجنة. ولماذا؟ لأنه كان صاحب هذا الحمار نبي اسمه عزير عليه السلام، وذكرت هذه قصة عزير عليه السلام وحماره في القرآن الكريم.
فالحمار عندما أمات الله سبحانه وتعالى عزير عليه السلام فلبث 100,000 عام. فلما أحياه سبحانه فسأل الله عزير عليه السلام: كم لبثت؟ قال: فنظر عزير عليه السلام إلى الشمس فقال: يوما واحد. فنظر إلى حماره فوجد جدة محلولة. ففي تلك الوقت قام الله وقد أحياه ونفخ فيه في الروح. فعرف عزير أن الله قدير عليم وسميع أيضا. وإلى اللقاء. أتمنى أن تضعوا اللايك والاشتراك في القناة وأن تشاهدوا هذا الفيديو لأنه مهم ومهم. سوف أبدأ في سلسلة جديدة.